تخليني اعمل لك فطار على السريع كده، والله ما هاخد وقت. مش قادرة، أنا جاية أشرب معاكي قهوة وأطلع على المكتب على طول. شفتي مراد خرج من جروب الواتساب الصبح؟ مخدش بالي. هو في ايه؟ مالك يا ريم؟ مش نايمة كويس وطول الليل قاعدة أفكر. تفكري في ايه؟ هو ايه اللي حصل؟ مالك يا بنتي؟ في الطلاق. طلاق؟ طلاق ايه يا ريهام؟ هو الطلاق حاجه سهله؟ امال انا اعمل ايه؟ عارفة إنه مش سهل، بس أعمل إيه؟ سيف بيطلب مني إن أنا أغير شغلي، وفتح معايا موضوع الخلفة. واحده واحده بس عشان ما توهش منك. ماله شغلك اصلا عشان تسيبيه؟ قال إيه؟ بتأخر في الشغل وبتعامل مع رجالة. ايوه بس انتي بصراحه بتتاخري في الشغل. أنت هتعملي زيه ولا إيه؟ حقك عليا والله، بهرج معاكي، خلاص ما تتضايقيش. طب هقول لك حاجه على فكره، سيف القفوش المقفل ده ألذ بكتير من سليم الفرفوش. انا اصلا ما عنديش صحاب رجاله في حياتي غير صحابه هو، يعني ما عنديش جوز صاحبتي، صديقي في مش عارفه، ما عنديش الكلام ده. على الاقل سيف سايبك براحتك. بغض النظر ان انا بستغرب الحاله دي على سليم، بس طبيعي. انتوا اتصاحبتوا من وانتوا عيال صغيرين وكبرتوا مع بعض، فطبيعي ان هو يستسلمك. لكن انا الوضع عندي مختلف. هو عارفني وانا ست بتشتغل وعندها كارير وما كانش عنده مشكله. صدقيني كلنا في مشاكل. طب ما انا كمان سليم مطلع عيني، وانا شبه متاكده ان في واحده في حياته. ايه ده بجد؟ ايه اللي حصل؟ سيبك مني دلوقتي، انا هبقى احكي لك. خلينا دلوقتي في مشكلتك انت. ولازم بس تبقي فاهمه حاجه، ان مفيش راجل من الجنه. يعني هتسيبي سيف هتجيبي راجل برضو، حياتك هتفضل معاه مشاكل وقرف. لازم تفهمي ان السوق كله مضروب. لا مش كله. انتي مش عارفه حسن بيعمل معايا ايه، ولا يوم ما عرف ان انا احتمال اترقى ده كان طاير من الفرحه. حسن ده اللي معاكي في الشغل؟ اه. طيب ما هو لذيذ عشان معاكي في الشغل، لكن اكيد مش لذيذ كده مع مراته. هو مش متجوز. اه. طب خدي بالك بقى، عشان انت دلوقتي في مرحله اي حد هيقول لك كلمه حلوه هيعجبك. عارفه وخايفه، بس هو مين السبب في كل ده؟ هو انتي فاكره ان انا مبسوطه وانا عماله اقارن ما بينهم؟ بس غصب عني. انا لما بشوف رياكشن سيف وبشوف رياكشن حسن انا بقفل من سيف اكتر. بقول لك ايه، انا هروح الشغل، مش عايزه اتاخر اكتر من كده. طب والنبي خلي بالك، مش عايزين مشاكل والنبي عشان خاطري. ماشي. باي. باي.